I am that militant, man-hating ball-buster. I am the feminist who is out to ruin your life. لم نحطم خرافة منذ مدة طويلة، ولكن اليوم جاء الوقت. فيمينيزم أو النسوية. أنا متأكد أنكم سمعتم هذه الكلمة ولو مرة واحدة في حياتكم، سواء في الشارع أو في الفيسبوك أو حتى في التلفاز. وإن لم تسمعها من قبل في حياتك ولا تعرف ما معناها، فأحضركم من القهوة وتعال لتستمع. اليوم سأعرفكم على الوجه الأسود والآخر للنسوية أو الفيمينيزم، لكن أرجوك لا تضع أي تعليق على الفيديو حتى تشاهده بالكامل. الفيمينيزم أو النسوية بدون شروحات ويكيبيديا الطويلة والمملة هي ببساطة حركة مهمتها الدفاع عن حقوق المرأة ومحاولة مساواتها في كل شيء مع الرجل، وهي حركة لها مجموعة من الأفكار والمبادئ تتبناها النساء حتى في تعاملهن مع أزواجهن. ظهرت حركة النسوية إلى العالم بالتحديد في منتصف القرن التاسع عشر، وتحديدا في أوروبا، أي أن منشأ الفيمينيزم أو النسوية هو من أوروبا، من الدول الغربية. فقد كانت النساء في أوروبا بالخصوص يطالبن بحقوقهن، وبالأساس حقوق سياسية مثل حق الانتخاب والكثير من المطالب. ثم تطورت هذه المطالبات أكثر وأكثر وارتفعت أكثر، لتبدأ هذه الحركة بالمطالبة بحق الإجهاض دون أن يكون للزوج أي أب ذلك الطفل أي حق وأي رأي في ذلك، وأن يكون للمرأة الحق لوحدها في أن تقتل ذلك الطفل بدون رأي زوجها، حتى لو لم تكن الأم في حالة خطر، أي أنها فقط لو أرادت أن تقتل ذلك الطفل هكذا فيكون لها الحق. وأيضا تطورت إلى الكثير من المطالب الأخرى. بعد ذلك تم أخذ الفكرة ونسخها كوبي بيست ونشرها في الدول العربية. الكثير من الناس حتى المنضمين للفيمينيست أنفسهم يعتقدون بأن هذه الحركة هي كيان واحد، بينما الحقيقة أن هناك عدة طوائف حتى داخل الحركة نفسها، وتصل تقريبا إلى 10 طوائف، ولكل طائفة منهم أفكارها لوحدها. سأعطيكم الآن أهم 3 طوائف من الفيمينيست. هناك النسوية الليبرالية. هذه الطائفة وهذه المجموعة في الحقيقة تعتبر أحد امتدادات الثورة الفرنسية من سنة 1789، وتعتبر هي أقل الطوائف النسوية تطرفا وتعصبا. الفكرة الأساسية لهذه الطائفة ترى بأن حل مشكلة المرأة في جميع المجتمعات يكون بتغيير القوانين التي تسنها الدولة وجعلها تصب في صالح حقوق المرأة ومساواتها مع الرجل. النسوية الماركسية أو النسوية الشيوعية. النسوية الماركسية تتعامل مع قضية المرأة من جانب طبقي، وترى بأن مشكلة المرأة وتهميش حقوقها بدأ في الحقيقة من اليوم الذي ظهرت فيه الملكية الخاصة والملكية الفردية، والحل بالنسبة لهم هو تغيير المجتمع بالكامل وتغيير أفكاره 180 درجة، وهذا هو الحل الوحيد لكي يتغير وضع المرأة داخل المجتمع. وهذا طبعا حل خيالي بعض الشيء أن تغير أفكار مجتمع بالكامل. وثالثا هناك النسوية الراديكالية. هذا التيار أو هذه الطائفة من النسوية من الفيمينيست هي أكثر طوائف الفيمينيست تعصبا وتطرفا وتشددا للجنس الأنثوي بالخصوص، حتى أن تطرفها فاق داعش بسنين ضوئية. الفكرة الرئيسية لهذه الطائفة سترونها غريبة ومقززة بعض الشيء. ترى بأن الرجال أو الذكور، لأن هناك فرق طبعا، دائما يحاولون السيطرة على المرأة ويحاولون السيطرة على كل شيء. أي شيء يضعون عليه أيديهم يجب أن يسيطروا عليه ويتملكوه. وصل بهم التطرف والتشدد لدرجة أنهم يريدون إنشاء مجتمع خاص بالنساء، مجتمع ليس فيه سوى النساء يعيشون بدون رجال، تماما مثل الجزيرة التي أغرم بها سانجي. ويكون هذا المجتمع الأنثوي النسوي في عداء دائم مع الرجال، لا يحب أحدهم الآخر ولا يتصل أحدهم بالآخر. بل إن نسبة كبيرة من الفيمينيست، وهي في الحقيقة الشريحة الكبرى، تطالب بإخصاء الرجال، أي قطع أعضائهم التناسلية، ونشر ثقافة كراهية الرجال بين النساء، كونهم جنس شرير أي الرجال، ولا يفكرون سوى في الاستغلال والسيطرة. بل إن هناك خطب ومحاضرات وندوات لنسويات شهيرات في العالم يقولن فيه هذا الكلام أمام الملأ. I am that militant, man-hating ball-buster. I am the feminist who is out to ruin your life. I am the feminist who is ruining your perfectly respectful marriage by suggesting Audre Lorde to the book club that your wife attends. I am the feminist who is pushing your daughter down the slippery slope of sluthood. By giving her a high five when she says she keeps her own supply of condoms. And incidentally, I've tried to turn her bisexual gay. I am out to infringe upon your rights
and freedoms and extra room on the subway bestowed upon you for having a penis. I am absolutely a threat to your way of life. فتطور الأمر من مطالبة بحقوق مشروعة للمرأة إلى درجة يكون فيها الرجل العدو الأكبر ويجب قتله وإخصاؤه، بل إن لديهم فكرة في دماغهم أنهم في صراع أبدي مع الرجل. فوصل الأمر ببعض الفيمينيست الشهيرات إلى أن طالبوا النساء بعدم الزواج بالرجال. لكن ألن ننقرض بهذه الطريقة؟ وتعتبر أشهر النسويات في العالم سحاقيات، بل إنهم يفتخرون بذلك طبعا، ويبررون هذا الأمر وهذا الفعل بأن المرأة تستطيع بشكل طبيعي أن تعيش بدون رجل. ومن أشهر هؤلاء الفيمينيست هي الفيلسوفة الفرنسية سيمون دي بوفوار. هي صاحبة كتاب الجنس الآخر الذي تكلمت فيه عن المرأة عبر التاريخ. وكانت دي بوفوار مشهورة بأنها تمارس السحاق مع طالباتها في المدرسة الثانوية، وكان الجميع يعرف ذلك، بل وإنها كانت فخورة بذلك. فتماما مثل ما كان بعض الناس وبعض الفيزيائيين في الماضي يعتبرون بأن الأرض هي مركز الكون، فالحركة النسوية أو 90% من الحركة النسوية ترى بأن المرأة هي مركز كل شيء، ولا ترى بأن الإنسان بالكامل هو مركز كل شيء، حتى وإن كان هذا الأمر غير صحيح. وترى بأن المرأة هي الأصل، وهذا طبعا لشدة التعصب للجنس الأنثوي فقط، حتى أنهم أخرجوا في ذلك كتب وفرضيات كمثلا كتاب الأنثى هي الأصل أو كتاب Woman at Point Zero. هذا الجانب من النسوية أو الفيمينيست الذي ذكرته لكم لن تجد غالبية الناس يتكلمون عنه، بل يشعرون أنه يفضحهم نوعا ما ويفضحون ذلك التوجه الذين هم فيه. فدائما عندما تقول لك أي فتاة أنها نسوية أو فيمينيست، اسألها لأي طائفة من الفيمينيست تنتمين، فيمينيست ليبرالية، فيمينيست شيوعية ماركسية، أو فيمينيست راديكالية. فإن لم تستطع الإجابة فاعلم بأن هذا الشخص الذي أمامك يقلد كوبي بيست ولا يعلم حتى ما الذي يقلده، أو بالأحرى لنكون أكثر عدلا يقلد فقط القشور، يعني تماما مثل الملحدين العرب. هناك الكثير من الأسئلة مثلا تطرح في خاطري: لماذا المناداة بحقوق المرأة فقط من دون المناداة بحقوق الإنسان بالكامل؟ المناداة بحقوق الإنسان ألن يكون هذا أكثر عدلا؟ أي أن هذا سيكون أكثر منطقية من أن تقسم الإنسان إلى نصفين وتطالب بحقوق لجنس واحد ولا تكترث للجنس الآخر، رغم أنه كليكما يقعان تحت ضغط وتحت تهميش وتحت استغلال من طرف أشخاص في السلطة. وذلك الشخص أي الرجال هم نفسهم يعيشون معكم في نفس المجتمع ويقعون تحت نفس المشاكل وتحت نفس التهميش. فالحركة النسوية أو الفيمينيست لا تقوم إلا بترسيخ العنصرية في جميع المجتمعات، وتقوم بترسيخ أيضا البغض والكراهية والحقد بين الرجال والنساء، حتى لو لم يظهر بغضهم وكرههم للرجال على الملأ ويظهرون بمظهر الكيوت واللطيف، إلا أنه في الحقيقة في داخلهم يخفون حقد دفين للرجال والذكور. طبعا أغلبهم أكثر من 90%، وليس أغلبهم، هناك نسبة قليلة. هناك أسئلة أيضا تطرح في خاطري: لماذا لا تتكلم الفيمينيست عن معاناة الرجال في المجتمع؟ لماذا الرجل هو الذي عليه دائما أن يعمل من 6 صباحا إلى 5 مساء على العائلة، وهذا يكون طوال فترة حياته إلى أن يموت؟ لماذا هو من يجب عليه أن يشتري المنزل بمبلغ فلكي يظل حياته كلها يجمع فيه سنت وهذا كشرط قبل الزواج؟ تحضر الشقة على عيني وراسي، ما تحضرش الشقة مع السلامة. لماذا هو من يجب عليه أن يدفع المهر قبل أن يتزوج أيضا؟ لماذا لا تدفع المرأة المهر؟ لماذا لا تشتري المرأة المنزل؟ لماذا يجب على الرجل دائما أن يدفع الفواتير؟ لماذا هو من يجب عليه أن يذهب إلى الجيش ليقوم بحماية حدود هذه الحفرة التي نعيش فيها؟ لماذا الأعمال القذرة والصعبة والمرهقة دائما يقوم بها الرجال؟ لماذا هذه الأشياء لا تتكلمون عنها وتتكلمون فقط عن حقوق المرأة؟ طبعا سيقولون لي يجب على الرجال أن يخرجوا ليدافعوا عن حقوقهم هم أيضا وينشئوا حركتهم الخاصة، وهنا ستخرج لنا حركة اسمها الرجولية، وهنا سندخل في الملوخية، وهنا سيبدأ كل من هب ودب ينشئ حركة يسميها ما شاء ويبدأ يطالب بحقوق. حتى الحيوانات أنشأوا لهم حركات يطالبون بحقوقهم، حتى الشواذ بجميع أشكالهم أنشأوا لهم حركات يدافعون عنهم. الله أعلم هل سينشئون أيضا حركات للفضائيين لكي يدافعوا عنهم أيضا. الآن كلما اجتمع 5 أشخاص مع بعضهم البعض يفكرون في إنشاء حركة ليدافعوا عن حقوقهم. فعلا عندما يصل العصر البشري لمستوى من التخلف تبدأ هذه الأشياء بالظهور بشكل طبيعي وتلقائي. وفي الحقيقة المسألة سهلة جدا وبسيطة، ليس بالضرورة عليك أن تكون فيمينيست. أنا أختصر عليك الطريق، فقط كن إنسان. Peace and love.